لا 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 لا، مباراة هاربة من دوري الأبطال. نعم، مباراة قمة. أنا بالنسبة لي ما أتابع دائما الدوري العراقي، مو كل المباريات، بس أتابع مباريات القمة. أنا استمتعت كامل المتعة والله العظيم، من 2-0 للشرطة إلى 2-2. يا ساتر يا ساتر على الدوري العراقي والله، ولع، انطفت الكهرباء، انطفت الكهرباء. بس لا، خلينا نكون صريحين، الشرطة كان مسيطر، كان افضل لحد ما هذا الملك سجل هذا الهدف المارادوني. يا سلام يا سلام. بعدين الشرطة من الدقيقة 70 للدقيقة 90 لعب دفاع، وهذا أكبر غلط يا حبيبي. القم اثنين، تعادل 2-2، ومباراة قمة قمة قمة. لا تنسون أيضا عمكم وعم عيالكم نادي الميناء رجع لسكة الانتصارات وفاز اليوم. مو مينائي والله، زورائي مو مينائي. ألف ألف مبروك للسرطانة، القادم أفضل، وشكرا للشرطة وشكرا.